وصفة تاع اليوم عشاقها كثار، الملوخية. جبتها لكم على طريقتي بإذن الله، إن شاء الله تعجبكم. كذلك مع مطلوع نتاع السميد اللي كنت وعدتكم فيه قداه خطرة، ولكن ربي برك ما سهلش. ثاني درته لكم، جبت لكم اليوم الملوخية على طريقتي اللي ما كاش من ما يحبش الملوخية، اللي ما يحبهاش غير ما كان لا يتفرج الفيديو، ولا نقول لك اتفرجها ربما تسخفي عليها وتنوضي حبيبتي تطيبيها. نقولوا بسم الله الرحمن الرحيم ونبداو. هنايا عندي في الطنجره تاعي ولا في قدره كيما حبيتي، الشي اللي عندك جيبيه. درت شوية زيت، درت واحد النص راس بصله، واحد 3 سنات تاع ثوم. هذا ما درت الطريقة نتاعها انا بالطريقة هذه، يكون الزيت هكاك، يعني نصبها بالطريقة هذه، الزيت يعود شوية سخن ولوحي هكا. طريف تاع اللحم الاحسن يكون سمين، يعني فيه الشحمه، يعني مليح، مش بكلهم شحمي، ولكن نقولوا حنا دائما يديروها باللحم اللي يكون سمين، اللي الطرف اللي يكون فيه الشحم. قليت البرمة تاعي بالطريقة هذه ونقصت عليها وخليتها تقلع هكذاك. رحت من جهة اخرى نوري لكم في الملوخية. انا شريتها هذه، خرجت شريتها ما كانتش عندي، شريت هذه الكمية كلها ما شاء الله عليها غير ب10,000، يعني راهي رخيصة، مش حاجة لي غالية. شوفوا اللون تاعها اخضر، لازم كي تشوفيها تشوفي اللون تاعها اخضر، ديري صبع كيما راني نوريلك وتذوقيها، تلقي البنه تاعها فيها الحلاوة. لقيتيها مرة غير ما كلها تشريها، ولا لقيتيها ثاني هذيك la couleur نتاعها داهشه ماهيش خضرة كيما هكذا، ثاني ما كلها راهي قديمة. قد ما تكون الملوخية جديدة قد ما تعطيك نتيجة في الماكلة تاعك، ما تجيش مرة ياسر، تجيك حلوة، تجيك حلوة. هنايا استعملت هنا مقدار صغير، سخفت عليها غير انا وبنتي فقط، يعني طيبتها الزوج تاعي ما ياكلهاش. هذاك النهار كون نقول لكم حبيباتي درت له لوبيا هو وانا كلينا، طيبت شوية نتاع ملوخية سخفنا عليها، كل عيد نديرها هكا كيما نذبحو ونكملو ونديرها. بقيت ندير في هذاك اللحم ايدي منا ويدي منا، درت واحد 6 مغارف، ممكن ديري 6 7، يعني مقدار واحد الكاس. وبديت نضيف الزيت. الزيت هنايا عينك هي ميزانك، دوك نوري لك الطريقة حتى تعرفي باللي الملوخية تاعك لازم حتى وانت ترون. نقولوا حنايا شتو كيما نرونو البسيسه نديروا لها الحليب ولا حاجة، حنايا هذه الملوخية رونوها بالزيت، لازم هكذا، لازم تكون سائله، لازم ما تبقاش هذيك الملوخية هكذا تبان، ما تعود كم تتخلط مع هذاك الزيت. حنايا نعرفوها باللي استكفات. نروح هنايا درت شوية تاع قزبر، ملح، وكذلك هذه توابل اللي تبلي بها، يعني ما توابلها مش التوابل تاعها مش كثيرة ياسر. درت غير هذاك فلفله ودرت وريقه رند، وبقيت هكذا. هنايا درت لها شوية مع حبيباتي لان البصله تقرب تشيطلي، درت لها واحد شوية تاع الماء فقط. هذه هي، لما زربتكش ما كلا ديري الماء. وشوفوا على راس المغرف طماطم مصبره فقط، هذا ما نديرو فيها. اذا قلت قزبر، ملح، وشوية نتاع طماطم مصبره على راس المغرف. ممكن ديري كذلك حتى فلفل احمر لا حبيتي، يعني بصح حاجة قليله ما تكثريش، تخليها تتقلى مليح. وجبت هنا الملوخية هذيك اللي خلطتها معكم بالطريقة هذه، هبطي ما تخلي حتى قطرة في ذاك الصحن، هبطيها كامل. انا استعنت ب spatule هكذا نحيتها كامل، ما خليت فيها والو، خطرك هي راهي نقولوا حنا تعود تتلاصق فيها كتلصق هذيك. خليتها ثاني هنايا في الطنجره، عطيتها وقت نقولوا حنايا، قليتها هكذا شوية وما تقليهاش ياسر. علاه الملوخية قد ما تقليها في الزيت راهي تطلق المرارة تاعها، ومرقتها بالماء يكون مغلي، الماء يكون غليان، واحد الليطره هكذاك في المقدار كاس نتاع الملوخية ديري ليطره نتاع الماء تكوني غليتها، تشوفوا فيها بدات تغلي قد قد الماء كان يغلي. تخلطيها مليح هكذا نقولوا حنايا. ومن بعد درت لها حنايا ورقة رند مع الاخر، ممكن اللي يضيف ثاني فلفله من يعني قرون تاع فلفل. انا استكفيت بهذاك الحمر اللي درتهم وغطيت عليها وخليتها على نار قليله، الماء سخون ثم تهز الغليه، نقصي لها على قد ما تقدر. انا طيبتها شوفوا ما نكذبش عليكم، درتها في الطابونه، شفتوا هذيك النار الوسطانيه هي اللي طوعتني باش نقصها نخليها شمعة. تنقصيها وتخليها شمعة وتغطيها، يعني وساعة ساعة تعاودي تجي تحركيها. نعرفوا الملوخية كيما نقولوا حنايا تلصق لتحتها، يعني ساعة ساعة روحي حركيها وعاودي رجعي يعني مرة اخرى، يعني نقولوا حنا روحي وجي عليها. انا دات لي مرحلة الطبخ هنايا تاعي واحد 3 ساعات ونص، بصح هذيك 3 ساعات ونص كيما تشوفوا فيا حاطه هذيك spatule حداها ونحركها ونروح نجي، نروح ونجي عليها، نروح ونجي عليها، حتى كنت نسايها راهي تلصق لك وتشيط لك ولا شطت لك الملوخية غير طيشي ما كلها تشربي. حنا نوري لكم انها تقريب، شوفوا اليدام نتاعها كيف قرت يدامها يقول لك ولا طلعت. احنا طابت جات ما شاء الله، جات خاثره. وريتكم جميع المراحل نتاع الطياب نتاعها، يعني ما نقصت ولا مرحلة، يعني كنت نروح ونجي عليها. رافقتها كما قلت مطلوع نتاع الخميره نتاع السميد. باذن الله راني غنحطه لكم كيما وعدتكم قداه نخطره بربي ان شاء الله راني حنحطه لكم، راني صورته دوك نوري لكم كيف جات النتيجة ما شاء الله. شوفوا هذيك ليدام، شفتي هذيك الخثاره نتاعها اللي شهيتها، نقول لها حبيبتي سمحي لي شهيتك ان شاء الله في الجنة، واللي نقولوا حنايا اللي تشهاتها نقول لها هاني وريت لك الطريقة، غير نوضي دركا حبيبتي وما يعني نقولوا حنا ما تخليهاش في خاطرك، نوضي ديريها. ونتمنى حبيباتي ان شاء الله يا رب العالمين اني فدتكم ولو بالقليل بالقليل، ونحيت يعني حاجة هكذا، يعني عطيتكم حاجة يعني نقولوا حنا من القلب من القلب. هالمطلوع راني نوري لكم فيه، ما تنسونيش نتوما بالاعجاب حبيباتي، ما تنسونيش، وكذلك بالاشتراك في القناة. وفي الاخير ما نقول لكم الا مع السلامة لوصفه اخرى ان شاء الله.